تعرفوا واحد القضية بان المنتخب الجزائري الاحتياط اللي عنده احسن من les titulaires، داكشي باش غيمشي بعيد. انا ما كنهضرش من الفراغ، المنتخب الجزائري ما يوقف يوقف في ال finale ان شاء الله. تعرفوا واحد القضية بان المنتخب الجزائري الاحتياط اللي عنده احسن من les titulaires، داكشي باش غيمشي بعيد. انا ما كنهضرش من الفراغ، المنتخب الجزائري ما يوقف يوقف في ال finale ان شاء الله. نقول لكم وانه بنك الاحتياط ديالنا حنا راه ما عندناش. غيدخل ياسين دابا مزيان. بنك الاحتياط راه ما عندناش الاخوان، ما تقلقوش ما تقلقوش، بنك الاحتياط راه ما عندناش. وان مغاربة راه ما عندناش بنك الاحتياط، راه احتياط ما فيه حتى شي حاجه. انا قلتها لكم غنمشيوش بعيد. خرج يخرج ما لعبوا والو هادو. هادشي كان الاخوان، ما تقلقوش عليا وما تقلقوش عليا. بنك الاحتياط ما عندناش، الغرفة البدلاء راه ما كاينش البديل، ce qui fait راه ما غنمشيوش بعيد. المنتخب الجزائري غيمشي بعيد لان عنده لاعبين ديال الاحتياط احسن من اللي كيلعبوا titulaires. راه اللاعبين ديال المنتخب الجزائري اللي كيلعبوا احتياط احسن من les titulaires.